عندي حتى شي حاجه. سي مهند، ما كاين والو سي مهند. والله ما كاينه شي حاجه. توضيح. توضيح. كيفاش توضيح؟ صباح الخير. يا خويا. فوزي القجع، وا فوزي القجع، الفضيح ديال عمك بوطريقه بدات كتبان. بعد اعتقال رئيس الوداد البيضاوي، أحد أكبر أندية في المغرب في كرة القدم وفي أفريقيا، سعيد الناصري، اللي موجه ليه عدة اتهامات، وما بين هاد التهم هي تجارة في المخدرات. من بعد ما القاضي حقق معه ومع بزاف ديال المتهمين في هاد القضية، اللي العدد ديالهم 25 متهم، 21 منهم تحبسوا في السجن، من بينهم رئيس المجلس الشرق عبد النبي البيوي. اخيرا قرر القاضي الملاحقة ديال هاد المتهمين كاملين، ومعهم حتى رئيس الوداد البيضاوي سعيد الناصري، يديرهم في حالة اعتقال، حيت جاوه ايضا اتهامات جداد، من بينها التزوير واستعمال شيك مزور. من بعد هاد التحقيقات كاملة وهاد الضجة الإعلامية اللي دار رئيس الوداد سعيد الناصري، كيظهر لنا وجه جديد اللي كلشي اتهمو. من بعد هاد الضجة اللي وقعت، الرئيس الوداد هو رئيس الرجاء البيضاوي محمد بودريقة، هو الصديق ديال سعيد الناصري à part كرة القدم، وكتجمعهم صداقة كبيرة، واللي من الممكن ايضا حتى هو يكون مرط في هاد القضية. ايضا الاخ ديالو عبد الله بودريقة هو ماشي رجاوي، منخرط في الوداد البيضاوي، اتهم في هاد القضية. وفي هاد الايام القليلة تسربت واحد المكالمة صوتية ديال محمد بودريقة كيسب في سعيد الناصري، وبغى يوجه ليه كاع التهم وبغى يغرقو. المهم نخليكم تسمعوا شنو قال. الفيفا على قبل سميتو، على قبل الناصري، على ازدواجية المهام، كنحفروا ليه، بغينا حتى حنا نديروا ليه العراقيل ونديروا ليه المشاكل. هذيك عادية، هذيك ديروا دين بو، هذيك عادية، هذيك ديروا دين بو، هذيك فيفا ازدواجية المهام ماشي شغل هذاك. حيت راه غير حنا ما نكبروش، بعض الخطرات كنكبروا الواحد وهو راه صغير، بنادم ما نكبروش ديال مو، علاش نكبروه حنايا؟ نعطيو رجعنا بحال هو ويلي الدار البيضاء. لا لا، ولكن السي محمد هو بالسر على الرجاء، راه بزاف الحوايج كيديرهم لينا راه معيقين، بحال مثلا اقل حاجه غير البرمجه ديال الماتشات، راك الشيء راه بالسر وبزاف عاوتاني. كيف قصني انا ما كذبش عليك. البرمجه خاصهم يهضروا على كرهم وما يدوي على راسهم. البرمجه خاصهم يهضروا على كرهم وما يدوي على راسهم. اش يدوي على راسهم؟ شكون اللي غيدوي السي محمد؟ واش كتسنى زياد غيهضر؟ راك عارف هما راه جاهم والو، داك التا راه خاشين وصافي. ما فهمتينيش وسمح لي، واش دابا انايا ان المكتب ما كيدويش؟ انا شحال خطره هضرت مع القجع على قبل هذا الفيلم، واش فهمتي؟ كيقول لي انا ما دوك الناس انا ما قالوش لي، الناس ديالكم راه باغيين، واش فهمتي؟ ملي دارت المره الاولى والمره الثانيه صافي كندبر راسو، فهمتي ولا لا؟ فاش كانوا غيلعبونا واحد الماتش قبل الماتشات الاخرين وسط الاربع، قال لي راه ديالكم ما كتبوش لينا، واش ما كتبوش ليا وانا بغيتيني انا ندخل فيهم. مشاكل والله الا مشاكل. ونتمنى واش بان لك هذه القضيه اللي مشينا رسلنا الفيفا على قبل مول الزريعه، منخرط في حزب سياسي ورئيس العصبه ورئيس الوداد، يتجبد لهم الصداع ياك؟ ما عندنا حتى علاقه، رئيس العصبه خصو يكون رئيس فرقه باش يكون رئيس عصبه. وبالنسبه راه في داخل في حزب البام. عزيز. نعم خويا. شوف انت اي حاجه تكتبها راه كدير تشويش. فهمتي؟ اييه. دابا الدبانه كتقتل ولا ما كتقتلش؟ الدبانه ما كتقتلش. ما كاينش كدير كتبرزط. بصح. دابا انت غتكتب لي راه ما كتقتلوش، ولكن ما كدير كتبرزط. صح. واش فهمتي ولا لا؟ ما كاينش كتلعب. لا لا مزيان هاد القضيه، نوضوا ليها الصداع، نزعزعوا الراي العام شويه وصافي. لا لا مزيان هاد القضيه، نوضوا ليها الصداع، نزعزعوا الراي العام شويه وصافي. عاد دبانه الخبر في راسك، دبانه كون ديروا بيك دبانه. هذاك الشيء اللي كاين. واسير على الله السي محمد، الله يحفظك ليا السي محمد، الله ينورك. يلا تبارك الله عليك. يلا شكرا على المكالمه ونبقاو على اتصال. الله يحفظك ليا، السلام عليكم. النيابة العامة déjà فاتحة تحقيق معمق في هذه القضية والجديد، وأخيرا هاد الصباح يوم الاثنين النيابة العامة كتستدعي محمد بودريقة اللي فاجأته. وبان مصدوم حتى من الصحافة اللي لقى قدامه، ودوزها لهم بكذبه صغيرة هي انه جا هنا على قبل المشكل وقع ليه في الشركة ديالو، وهو ما عنده حتى شي دخل في هاد الاتهامات اللي موجهة ليه واللي توجهات لسعيد الناصري. ما كاين حتى شي حاجة. سي مهند ما كاين والو سي مهند. والله ما كاين شي حاجة. انتم واقيلا شنو مرض. الحضور ديالك اخويا والله الا سماح؟ انتم مرض بالله. انا كتبانوا لي انتم مرض واقيلا. سي بوطريقه في النيابة العامة، وانا نعرف هذا. توضيح كيفاش؟ صباح الخير. انا منعش عقاري وكنبني، وعندي واحد سميتو عقارات ديالي كنبيعهم، وهادشي اللي كاين. وسال الفيلم كان الا بغيتو تشريو مرحبا بكم، واجي نبيع لكم. ربي يخليك. مرحبا بك اخويا سامر. عارف هادشي جاكم مرون وغتكونوا ضغطوا، ولكن حنا كنثيقوا في القضاء المغربي والنزاهة ديالو، وفي القريب العاجل انا وانتوما والشعب المغربي كامل نعرفوا الحل ديال هاد اللغز اللي محمق بزاف. مهم خليكم معنا. فوزي القجع، فوزي القجع، الفضيح ديال عمك بوطريقه بدات كتبان. الفيفا يا سيدي عطاتو 3 المليار و200 مليون اللي تعطات للرجاء، هبطات في ال compte ديال الرجاء. في 5 السيمانات تسرق منها 2 المليار و700 مليون العز، 81 شيك، 40 شيك من هاد 81 شيك تيرات في نهار واحد. في نهار واحد هاد السي بوطريقه هذا تيرا مليار و157 مليون، والشيكات الباقيين تيراو عاود خلال 5 السيمانات، كلها شيكات باسم السي بوطريقه والشركات ديالو. ناري على بلاد كي دايرة. تحياتي.